وان شاء الله صحتين وهنا. يسلموا ايديك يا نجمه. بابا اجته بيعة السيارة فاضطر يروح، وماما كالعادة حردت وقررت تقعد بالبيت. وبابا اضطر يضل بالعيادة لأنه في ممثلة هارر سنة وعندها تصوير، وماما موعدة المهرب اللي بيجيب لها الأغراض. وبسام بتعرف قديش بيخاف، وصلنا على الباب عرف انه نازلة قذيفة هاون، حمل حاله ورجع. بتعرفوا يا حضرات السادة الكرام قديش صار لنا نحن ما اجتمعنا على سفرة واحدة؟ يعني شي 7 أو 8 جماعة. ايه قول 13 وما تخاف. 13؟ شوف حبيبي، إذا كان السنة فيها 52 يوم جمعة، معناتها نحن مجتمعين 4 مرات من 52. يلا بسيطة جدو، هيك الظروف. ايه لا تزعل. ايه خلص روحي هادي قوام يلا. الله يخلي لنا اياك يا جدو. رح تبرد وتسقي يا نجمة، هات السمنة طشيها يلا. يلا يلا يلا. ها هلا شو صلوا على النبي. سمن عربي اصيل. ايه تعي تعي عدي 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 معنا، عدي معنا. لا ما شيء. لك تعي عدي معنا، انت وحده من العيلة، عدي. شو هالفولات يا عيني. تفضلي جدو. زيد فضلك حبيبة قلبي يا شام. شو هالفولات هدول يا جدو؟ بيطيروا العقل. هدول مفكر رح تلاقي منهم بالسويد يعني؟ شو هاد؟ بالسويد؟ ليش انت رايح على السويد؟ اي والله يا جدو، بس اهلي ما اعطوني مصاري. ايوه. طيب و قديش لازمك مصاري يعني؟ بصراحة أنا ناقصني المبلغ كله، 5000 يورو. 5000 يورو. طيب بسيطة، أنا بعطيك هذا المبلغ. بابا شو عم تحكي؟ أنت عن جد عم تحكي جدو؟ بس في لي شرط واحد حتى أعطيك المبلغ. الشرط اللي بدك إياه. تجي حضرتك وبتقعد عندي هون بالبيت شهر كامل، وبعدين تقبض المبلغ. هلا هي هي جدي، ليش حدا بيصح له يقعد مع حسام بيك وبيقول لا؟ جدو إذا أنا قعدت عندك شهر كامل شو بيطلع لي؟ أنت يا حبيبي بدك تدفع لي مبلغ كتير كبير لحتى أتحملك. يا عيني.